يا هلا ومرحبا، حياكم الله. اليوم عندنا حسب طلب الجماهير، يقولون انت ما تسوي شيء حق الفيجيتيريان والناس النباتيين. قلنا ندش عليكم في شيء نباتي اليوم، وهو صدق فعلا يعني من الاشياء اللذيذه اللي هي شوربه القرع. عندي القرعه هذه قبل لا نبدا البرنامج لان بتاخذ وقت، هذه بالفرن تقريبا ساعه. رشيتها هني شويه زيت ملح وشبيتها على وجهها كذي، ودخلتها بالفرن لمدة 50 دقيقة. قعدت عطتني هذا الناتج الجميل. هذا الموضوع الرئيسي. عاد المساعدين مالتها راح يكون بصل، ثوم، جزر، كرفس أمريكي اللي هو يسمونه السلري، والبقدونس، بالإضافة للملح والفلفل الأسود راح نحطهم بعدين. طبعا يصير تفوح القرع ويصير تشويه، بس المشوي ريحته أحلى. مشوي فيه ريحة وايد حلوة تصير، لذلك أنا فضلت إني أشويه. شويته مسبقا شرحت لكم. مجرد تدهنه بزيت، أنا حطيت له زيت زيتون وشوية ملح، وبعدين كالقشرة تطلع بروحها هذه. خلونا ندش داخل، عطونا فاصل. اوكي، الحين جهزنا اغراضنا هني ونبي نبلش بشوية زيت، بعدين على طول ننزل البصل. طبعا البصل هذا وايد كذي كافي. هذه قد تقريبا بصلتين وسط، وننتظر عليه لما ينحمس وحركات ونرد لكم. اوكي، الحين وصلنا بالبصل لمرحلة انه بدأ شوية ينحمس وصوته بدأ يبين. في هالوقت انا اقدر انزل السيلري او الكرفس ويا اليزر. هاي كلها عوامل مساعدة بس تخدم القرع. وبعدين نزل شوية ثوم بعد. في ثوم ثاني بعدين بينزل، هذا شوية حمسهم. نقدر ايضا الحين ننزل الكمية اللي نعتقد انها تكفي من ملح، وننزل كمية من الفلفل الاسود. الفلفل الاسود هذا دائما اقول لكم ينطحن بالبيت واول باول عشان تبين ريحته طيبة. الحين بهالاثناء على ما ينحمس هالاغراض هذه كلها، نكون احنا مجهزين ماي حار. راح ابدا اعزل القرع من طبعا احنا عندنا القرع مستوي، هذا مستوي ما عليه، نبي بس يدش يتجانس. لكن هني عندنا يزر وعندنا الكرفس او السلري، هذول نبيهم يطبخون. ما شاء الله ريحته طيبة، وانا انظف فعلا. لما ينشوي افضل من لما ينفح. اوكي، هذه الثانية. نحمس كل شيء ممتاز. اوه، ريحة السلري مني تصيد ومني ريحة قرع. بعد شوي لما نلمهم على بعض شو يصير؟ راح ازيده شوية ثوم الحين، وانزل عليه ماي حار. الكمية اللي
يعني نسبة وتناسب كذي حق القرع ممتاز. وراح ننزل القرع يعني شكل عشوائي لان كله بينفرم هذا، لا تحاتون. وهذا القرع نزلناه ما شاء الله كل شيء تمام. الحين راح اخليها تطبخ هذه مسافة ربع ساعة الى 12 دقيقة، مو وايد، ونرجع لكم عشان نشوف الشكل ونفرمها. فاصل. اوكي الحين نشوف بعد ما مر تقريبا ربع ساعة المكونات كلها تجانست. ما علينا نتذوق شوية. كل شيء موزون، كل شيء موزون. الحين راح اطفي الشولة ونجهز خلاط نضربها. اوكي الحين بنودي للخلط. شو يلا بسم الله. ما شبيته دقمه. اسرع. وهذه شوربتنا اللي سويناها قدامكم، لذيذة جدا. ملاحظة، في ناس يحطون مع بدال الماء يحطون مرقة دجاج ولا مرقة خضار. أنا ما حطيت، أنا اعتمدت على الخضار اللي عندي وأعطوني نتيجة طيبة. ملاحظة أخرى، في بعض الناس يحطون لها كريمة بيضة، فأنا حبيت أسويها اليوم بس حق النباتيين على أساس يشوفونها شلون طيبة. ويمك كذي خبزة محمصة من شغل ايدي، هذه خبزتي. يا سلام، اشوفكم على خير.